لعشاق السلطات، اليوم غنشارك معكم سلطة ديال البطاطا اللي كتجي منعشه ولذيذه، مكونات الاقتصادية ومتوفره وبواحد الصلصه اللي كتجي اكثر من رائعة. غادي نحتاجو بطاطا اللي مسلوقة بقشرتها او لا بدون على حسب الاختيار، des tomates cerises مقطعين، ال maïs، thon، surimi، ال fromage، الزيتون الاسود والاخضر مقطعين، وبيض السمان اولا البيض العادي. بالنسبة للصلصه غنحتاجو 3 ديال المعالق كبار ديال الياغورت، معلقه ديال المايونيز، راس معلقه ديال الخردل، الملح والابزار، الثوم بودره، البصل اليابس وكذلك المعدنوس يابس، تعصيرات الحامض وزيت الزيتون. نخلطوا كلشي مزيان وعاد نضيفوهم على الصلصه، على السلطة عفوا، ونخلطوا كلشي مزيان حتى تندمج لينا جميع العناصر مع بعضياتها ونقدموها بالصحة والراحة.